السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحب هني كل أمة الإسلام عامة، وبحب هني أهل الشام خاصة على هالتحرير والنصر المبين، وإن شاء الله عقبال كل الدول المستضعفة وكل الشعوب المقهورة. إن الله على كل شيء قدير. اليوم قاعد عم بتفرج هيك، قاعد عم بتفكر إنه إيمتى تحررت سوريا؟ قام لقيت ب8 الشهر. صار لي فضول إني أعرف 8 الشهر أنو يوم كان. عم بطلع على اليوم قام لقيته الأحد. وسبحان الله كلياتنا كسوريين وكأي حر بالعالم بيعرف إنه تكالبت الأمم كلها لتفشل الثورة السورية، وما نصر الثوار غير الله عز وجل، ونصرنا بيوم أحد ليثبت هذا النصر وهي الذكرى ليوم القيامة، إنه هذا الشعب ما نصره غير الأحد سبحانه. والله عز وجل بسورة الإخلاص أن قل هو الله أحد، أن قل هو الله أحد، ونصر الشعب السوري بقدرته وبإرادته هو سبحانه يوم الأحد. وإن شاء الله عقبال ما تتحرر كل السجون اللي بالعالم، كل السجون اللي فيها مظالم، إنه قالوا ربنا الله انزتوا بالسجون، يتحرروا من السجون بجاه واحد أحد. وإن شاء الله سوريا تكون ملاذ لكل حر بالعالم. والله يردنا على الشام بأسرع وقت بجاه لا إله إلا الله، ويعجلنا بفتح المطارات لنرجع.